أنا فلسطينية غزاوية، والحي اللي قاعد بنضرب حاليا حي الزيتون، حينا إحنا. المستشفى اللي انضرب قبل يومين مستشفى المعمداني مشي من حارتنا 10 دقايق. البيوت اللي قاعدة بتتهدم بيوت أهالينا، عمامي وعماتي، أهل أمي وأهل أبوي كلهم موجودين هناك. ما بنعرف إذا هم عايشين ولا ميتين. ما في تليفونات، ما في اتصال، مو قادرين نوصل لحدا. إذا بنعرف الأخبار بنعرفها يعني من ناس ممكن يتصلوا يخبرونا إنه والله في حدا من جماعتكم لقيناه متوفي. فجر اليوم قرايبنا قصف بيتهم وكلهم بالبيت، كل الموجودين هدول تاكدنا انهم توفوا، بس الباقيين احنا مو عارفين هم عايشين ولا مو عايشين، هم ميتين ولا مش موجودين، اشلاء ولا جثث كامله، ما حدا بيعرف شيء. الله يرحم حالهم، والله يرحم حالنا احنا اللي بالغربه، لانه احنا مو قادرين نعمل شيء، مكتفين، ما في بايدينا الا الدعاء. صح، لا تقنطوا من رحمه الله، وانا عارفه ان الله ليس غافلا عما يعمل الظالمون، ولكن احنا ما بيدنا شيء نعمله. هذا بحد ذاته شيء كثير موجع، انه انت موجوده في مكان واهلك بمكان لا انت قادره توصليهم ولا انت قادره تعملي لهم شيء. الموضوع كثير مؤلم، اللي عم بيصير كثير مأساوي، واللي بضايق اكثر انه